صباح الخير حبيباتي، كي صبحتوا؟ ان شاء الله تكونوا غاية بصحة وهنا. كيما كنتوا تشوفوا شيرات، اليوم بدينا ان شاء الله نديروا حلوة جافة. بدنا ما نحكي لكمش، كيما كنتوا تشوفوا انا مكيلين مع بعض 3 كيسان، كل كاس وش فيه. هذيك الاولى زيت، deuxième زبدة دايبه خليتها تفات معايا، و troisième عندنا حليب بارد نقص شوية، كيله ناقصه شوية. راكم تشوفوا شيرات، نقولوا الحليب بارد وكل شيء، كي تجربوا ديروها في يديكم تعرفوا واش راني نحكي، فهمتوا الشيرات؟ هيا حبيباتي زيدوا معاها 3 مغارف سكر glacé، سكر ناعم باللغة العربية. هاي لك البنات، نزيدوا معاها نص مغرفه فاني، ونزيدو معها شيرات 3 مغارف مايزينا. المغارف كما راكم تشوفوا الشيرات معبين الله يبارك، مقبه كما نقولوا حنايا. هنا شيرات ما حبيتش نسرع يعني المقطع باش تشوفوا المقادير نيشان، فهمتوا البنات؟ لهنايا ميكسي كلشي، دخلي كلشي في بعضه، زيدي نص مغرفه، نص paquet عفوا تاع خمارة الحلوى ما يعادل 5 غرام كما كتشوفوا الشيرات، ودخلي كل شيء في بعضها بال fouet برك، باليد ولا بالفرشيطه ولا عادي اللي عندك حبيبتي خدمي بها. دخلي كل شيء مع بعضها حتى تشوفي الحليب والزيت والزبده دخلوا في بعضها، ما قعدوش منفصلين على بعضهم. كما راكم تشوفوا الشيرات même اللون يتغير. هاي ليكو البنات، ومن بعد نبداو نضيفو la farine تاعنا. لهنا عفوا زيدي رشه ملح باش تعدلي الذوق تاعك تاع العجينة تاعك، ما تجيكش صامطه، فهمتوا الشيرات؟ هاليك حبيباتي نزيدو la farine دروك، نجيبو غربال صغير ولا صفايه اللي عندك، غربلي la farine تاعك. هاي الكاس الاول غربلته، دوكا ندخلو في الخليط تاعنا. la farine في الشتا راكم شايفينها الشيرات تكتل، دير كتل كتل، و même تاني تدخلي فيها الهواء باش تجيك العجينة تاعك رائعة. هاي ليك الكاس deuxième، وهذا الكاس troisième. للأمانة حبيباتي درت لي 5 كيسان ونص، نص كاس الاخر بغيت نزيد فيه بشوية. راكم عارفين الشيرة على حساب la farine، كاين الفارينه اللي تشرب وكاين الفارينه اللي لا، فهمتوا الشيرات؟ نتيا على حساب la farine تاعك اللي مولفه تستعمليها نتيا، وتعرفيها est-ce que تدي الماء ما تديش الماء، نتيا على حساب تعجنيها ولا تخدمي بها ولا. OK شيرات، هاي ليك لهنايا نظفوا l'assiette تاعنا ونخلوهاش مغبره بال farine. لهنا نسيي فيها est-ce que تحكم روحها ولا مازال خاصها la farine ولا لا، بصح راهي نيشان هاي سوا. هاي ليك هاي تشكل معانا bien، même ما تخرجش الزيت تاعها، راهي هايلة كاع. نفوتو الحشوه. هاي ليك الحشوه، درت كاس noix de coco مع كاس كاوكاو وجوز محمصين ومرحيين، وراني زايدت لهم لهنايا vanille، راني ما صورتهاش برك vanille. يعني نعمر لهنا الكاس تاعي bien كيما كتشوفوا الشيرات. ايوا نزيدو لها مغرفه زبدة وندخلو الزبدة هذيك في الحشوه تاعنا. الحشوه هذه زيدوها، ما كفاتنيش مع العجينة، خاطش زيدو ديروا كاس ونص، كاس ونص من كل شيء تجيكم نيشان. زدنا لهنايا zeste تاع القارص، يتمشى بزاف مع ال noix de coco، يعطي goût شباب، تمشاو بزاف مع بعضاهم. يعني واللي موالفه تخدم بالقارص راهي تعرف ال goût كي يجي داير. يعطي goût ما شاء الله. كما كتشوفوا شيرات. ايوا نزيدو الرشه تاعنا تاع الملح بنعدلو الحشوه تاعنا، وندخل هذيك الزبدة في المكونات. ولهنايا يعني زدت زوج مغارف confiture. لموا الحشوه تاعكم ب la confiture، ما تلميهاش بالعسل، العسل اللي يطلق لك روحه في الكوشة ويخرج لك من العجينة ويحرق لك، فهمتي حبيبتي؟ لمي بال confiture خير. ال confiture لهنا جامد للامانة، دالي 3 مغارف. هايليك كي تشكليها كرات ولا بوده تقعد شاده روحها. هايليك شوفوا، هايليك شوفوا حبيبتي، ما تلصق في اليد، ما هايلة. لهنا خرجت لي 49 حبه. كما قلت لكم شيرات لنا الحشوه ما كفاتنيش كما راكم تشوفوا، قعدت لي قريب 11 حبه بلا شي حشوه. زودوا الحشوه تاعكم من نهار الاول، ما ديروش كاس كاس، ديروا كاس ونص. لان خدمت فيها دي ساعة غبنتني بالبزاف، بدات العجينة لصقت فيها، وكي نمشي العجينة تجي معاها. هاليكو شفتوا، سما خدمي فوق حاجة ثقيلة باه العجينة تاعك كي تجبديها ما تجيش معاها كلش. اقفلوا من تحت العجينة تاعكم، كوري البوده تاعك. هايليك شتي كي تغبن، هايليك. ما حبيتش نحي المقطع هذا باه تبان لكم باللي الحاجة الخفيفة تغبن في الحوايج هادو. هايليك قفلي تاني الحواشي تاعها من les coins، فهمتوا شيرات؟ قفلوهم bien les coins تاعها. شوفوا لهنا كراني نخدم فوق الطابله. هاليكو الشيرات، شتي كيفاش؟ سما انتي تحكمي في العجينة، ما تضليش هاربه وانتي تجري موراها. ايوا زيري البوده تاعك bien با تخرجي كاع الهواء، با كي ديريها في الكوشة ما يطرطقلكش، ما يتفتحش. هاي الفتحة تاع البوده تاعك ديريها من التحت. ايوا كيما كتشوفوا زيروا les coins تاعكم bien. نزيدو حبه deuxième. لهنا للامانة البنات فكرت اختي mais عندها حوايجها بصح تبغي تخدم بيدها، تبغي دير يدها في كل، تخدم بيدها، ما لا حلال لا هكا، من محبي انها تلمس الاشياء باليد. وجه لك تحية حبيبتي كروم، ربي يحفظك حبيبتي وصاحبتي واختي وكل شي كاع. والله العظيم بمثابة الام تاعي الثانية، ما نكذبش عليكم، كي تضيق بيا والله غير نلقاها غير هي. ربي يحفظها ويحفظ لي كاع خياتي. با وحده ما يغيدهاش الحال تقول لي عاي قلتي وعده وخليتي وعده. نبغيكم كاع ونموت عليكم، ربي يحفظكم ليا كاملين كيما راكم. هاي ليك كيما شفتوا القفله تاع القفله تاع العجينة هذيك من التحت. هاي خرجت لي deux plateaux، الله يبارك ما شاء الله. درتها انا طيبتها في ال four تاع غاز، تاع تريسيتي عندي انا شوية صغير ما يهزش les plats كبار. هاي ليك شوفي كي حمرهم بال bien ما شاء الله، عطاهم داك la couleur dorée روعه. شوف الحبات كاع كيف كيف، برك قعدي معاه عسيه، قعدي معاه عسيه كيما شفتوا le four تاع الغاز لازم مع العسه مش كي تاع التريسيتي. لهنايا noix de coco راني محمراتو ومخلطاتو مع الجوز والكاوكاو كيما اللي درتو في الحشوه، مخلطه كلشي مع بعضه. confiture لهنا درتو فوق الغاز، درت عليهم غير فما زهر باه يطلق لي ما يقعدش جامد. وقبلت رمتهم، درت confiture ورمتو بال noix de coco. هاي اللي كي جاتنا الحلوة تاعنا تشهي، طرية بنينه ما شاء الله. هاي لك الطراوه تاعها تتفتت روعه، شهيتكم في الجنة. وكي تجربوا تعرفوا، قال لك تجربه خير وبرهان. تهلاو في رواحكم حبيباتي، bye bye، نتلاقاو في فيديو تاني.